السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا عطل جديد جهاز شاومي ريدمي 12 سي. طبعا الجهاز مشكلته الأساسية كان جاي سوائل، فزبون الجهاز أخده عند محل صيانة وقاموا له بعملية إزالة للشيلدات البورد وقاموا بالتنظيف بالتنر. فعلى كلام الزبون إنه الجهاز أقلع ولكن في مشكلة بالشحن ولم تتم الصيانة، فاجاني الجهاز هلا بحالة مطفي فاصل لا يعمل. طبعا بعد ما نظفت رجعت انا بالتنر البورد، عملت نظرة عينية على البورد، لقيت وجود ازالة لهي الاي سي من على البورد، وهون في ملف كأنه بتخيل انه الفنيين مفكرين انه هي او في بي، يعني انه بيعرفوا انه اي سي وقدامها احيانا مكثفات وشكلها نفس شكل الاو في بي فبشيلوها، والملف هاد كمان شايلينه. هون كمان اي سي الشحن في عليها اثار شغل تسخين على ما يبدو. طبعا نظفت الباور، نظفت كان في كتير فلكس، نظفته كله بالتنر. في اثار بعد الشغل على دائرة الاضاءة من نوع AL65 اي سي 6 اطراف منفصل. طيب اول عملية رح نقوم فيها لفحص الجهاز على اداة امير تول، اول شيء رح ناخذ الممانعة، رح نقوم بفحص الممانعة على كونكتر البطارية. رح نلاحظ انه الممانعة قيمتها 358 59. نحن بالخبرة ما في شورت، ولكن الافضل انه نربط السالب على سالب البورد والموجب، نروح على الباور سبلاي، بنلاحظ انه ما في تسريب. هي اول خطوة. طيب ثاني خطوة رح نوصل الجهاز على تستر الشحن لنشوف في استجرار لقيمة شحن ام لا. هي وصلنا الجهاز، هذا كابل اليو اس بي. لاحظ انه الجهاز عم يسحب 1.8 امبير، ما في اقلاع. رجع الكاميرا شوي لورا نشوف. ايوه بعد اذنك. نحن نرجع نشيل الشاحن ونوصل. طبعا كونكتر الشاشة راكب وفلات البطارية راكبة، ولكن لا يوجد اقلاع 1.8. طبعا هذا العطل له كتير مسببات. طبعا في ناس بتقول انه هيك جهاز مقلع، تقريبا عم يسحب سحبة شحن، يعني نحن فينا نقول 1.8، ولكن ما في على الشاشة لا إضاءة ولا بيانات. نشوف السحب قيمته على الباور سبلاي. طبعا هي كلها طرق تقليدية بيلجأ لها الفني ليشوف حالة الجهاز. نحن عم نشتغل بالطرق التقليدية اللي الفنيين كلها بتشتغل فيها. طبعا الجهاز عم يسحب ما بين وبيرجع للصفر. شوفوا السحب ما بين ال 80 100، واذا شلنا ايدنا بيرجع للصفر. طبعا هي هلا ممكن اي شخص يقول لك هي سحبة رام او ذاكرة. رح تتابعوا معنا الشرح ان شاء الله لنشوف شو العيب بالجهاز. طبعا هلا انا لاعرف هذا الجهاز بيقرا على اداة امير تول ام لا، لازم شوف المعالج اقلع ولا لا. يعني هي بحد ذاتها شغله كثير مهمه باداه امير تول. حتى لو انت ما عندك الاداه فيك توصل شاحن بالجهاز، فينا نوصل شاحن لدعم خروج الفولتيات، وبعدين بنتجه على المالتي ميتر، وبعدين بناخذ نقطه. طبعا هون البورد كاتبين لك النقاط بشكل واضح وصريح. بدنا نقطه الارسال اللي هي تي اكس. حنضغط زر الباور،
لاحظ هلا بدنا نلاحظ شغله يا شباب. شوفوا انه الجهاز هلا هو محطوط على تستر الشحن، وهذا البورد لاحظوا هو ساحب، بس الجهاز المعالج مو مقلع. لاحظوا الا اضغط باور ليقلع. لاحظ كيف ما في فولت. هلا انا واصل شاحن بدون ضغطة باور، الجهاز مو متحسس بالشاحن، يعني ما اخذ امر اقلاع، بس عم يستاجر امبير بشكل عادي، يعني بدون امر اقلاع. هلا رح اضغط على زر الباور. لاحظ يعني هذا بحد ذاته فائدة من فوائد الأداة لتشوف المعالج أقلع أم لا. لاحظ هلا أقلع المعالج. هي شايف شلت إيدي رجع للصفر. رح أرجع أضغط أقلع المعالج مثل الباور سبلاي تقريبا، لأنه هي شايف كيف عم تنخفض وتطلع السحب. بشيل إيدي ارجع للصفر. هذا سحبة المعالج، لأنه أنت عم تشوف بروتوكول المعالج طلع كيف 1.7 بيرجع 1.3، وكأنك أنت عم تتفرج على سحبة باور سبلاي تقريبا، ولكن هون فولت من غير أمبير. يعني ليك كيف متذبذب السحب. تطلع كيف رح اضغط طلع 1.8 صار انخفاض 1.4 جاي 1.8 صار انخفاض 1.4 جاي 1.8. دليل انه الجهاز ما عم يستجيب على الشاحن، الجهاز بس ساحب فولت وامبير بدون استجابه. شايف هاي الفرق بين الطرق التقليديه وبين ادخال منظومه تي اكس والار اكس حتى بمجال العمل والصيانه. طيب هلا رح نلحم خط التي اكس على ار اكس الاداه. هلا نحن عندنا الاداه فيها خط اسمه ار اكس. طبعا يفضل ان تلحم الخطين. رح نلحم خط الار اكس على التي اكس الخارج من الجهاز. قمنا بلحم الخط. والارضي قمنا بلحم الخط والارضي بشكل صحيح. هلا بنكمل الفيديو معكم بالكمبيوتر. بنفتح الواجهة الرئيسية الخاصة بالبرنامج وبنسجل دخول، وبعدها بنتجه لخانة التستنج وبنختار ميدياتك ميثود 2 وبنعمل جنرال تيست. طبعا ضمن الجنرال تيست احنا اتفقنا بمعالج ميدياتك اجهزة شاومي رفع الصوت مع الباور مطولا. طلع لنا نتيجة الفحص. طبعا حيطلع معنا اي سي الباور، الباكات، الفي اي او. ميزة بالاداء اسمها الايرور ديتكشن، تكشف لك الخطأ، وكان العيب بالمنظومة الحرارية الخاصة بالبطارية، عمل لك درجة الحرارة مرتفعة 90 درجة. بنتجه لبرنامج البورنيو وبناخد كونكتر البطارية، وبعدها بنلحق المنظومة الخاصة بالثيرم بالحرارة. لنلاحظ انه منظومة الحرارة مربوطة بمنظومة البات اون، فنحن بنتجه للبات اون. بنلاحظ انه هي متجهة لاي سي الباور بشكل مباشر. وهي المنظومة من مشاكلها إذا صار فيها خلل بصير للجهاز فشل إقلاع، لأنه هي المنظومة الرئيسية لإحساس الجهاز بالتشغيل. فأكيد الجهاز واقع بسوائل كان عم يعطي رسالة حرارية، فأكيد الفني السابق أزال هدول المقاومات بغير دراية. طبعا هون نحن بنلاحظ هدول المقاومات بيشتغلوا على منظومة تجزئة الجهد R1 و R2، وبيتجهوا للباور بشكل مباشر. طبعا هون نحن حنزيل الحامات عن نقاط تي اكس والار اكس على البورد، وبنتجه لبورد تاني. طبعا هون انا حاب اعملكم تجربه لنشوف الاداه ذكيه ام لا. رح نركب مقاومه من غير قيمه، يعني هي القيمه لازم تكون 1 كيلو، رح اركب مقاومه بقيمه 100 كيلو لنشوف شو اللي حيصير. الاداه رح تكتشف انه فعلا انا غيرت هذا من باب التجربه ام لا. طبعا هون انا رحت وصلت الجهاز على الشاحن. نلاحظ انه الجهاز اقلع، اضاءه، ما في بيانات مثل ما بنلاحظ. هذا عطل تاني نحن، ولكن حنكمل الفحص الجهاز بعد ما غيرت قيمة المقاومة الخاصة بالبات اون اللي هي على مربوطة على خط الحرارة، لنشوف هل فعلا الأداة سوف تكتشف أن غيرنا قيمة المقاومة أم لا. بعدها بنحل مشكلة تانية اللي طلعت الإضاءة بدون بيانات. طبعا عملنا جنرال تيست مرة تانية على خيار ميدياتك ميثود 2، وضغطنا على الأزرار بشكل صحيح. وهون نحن بننتظر عملية سحب البيانات من الجهاز. هون هلا عم ننتظر عملية إرسالها للسيرفر وتحليلها.
وسابقا ذكرنا لكم انه ضفنا ميزه بالاداء اسمها ايرور ديتكشن. طبعا كان الجهاز سابقا ما عم يتم اقلاعه بسبب عدم وجود مقاومه البات اون. هلا الجهاز صار فيه مقاومه ممكن تكون قيمتها خطا، ولكن ستقوم بعمليه التجزئه. مثل ما بنلاحظ انه هون صار حراره انخفضت، صارت ناقص 34 درجه مئويه. ده فورا اكتشفت وجود فصل بخطوط الاي تو سي الخاص بالاي سي البياس، هو بيانات الشاشه. مثل ما بنعرف انه كان في اي سي قلنا لكم سابقا منشاله من البورد اللي هي اليو 2702. طبعا هي الاي سي خاصه ببيانات تغذيه بيانات الشاشه. مثل ما بنلاحظ عنا انه هي الاي سي غير موجوده. طبعا قلنا لكم سابقا انه ممكن الفني كان مفكرها او في بي فرافعها، فالاداء قدرت تحددها عن طريق الاي تو سي الخاص فيها وميزه الايرور ديتكشن. هون رح نشوف نحن بدائل هي الاي سي من بوردات تانية عن طريق برنامج البورنيو. بندخل على قاعدة البي اس دي الخاصة فيه، ومنحدد البديل تبعها من اي بورد نحن بنقدر نجيبها، طريق انه بنضع رقمها ونشوف بأنه بوردات متوفرة. طبعا عندي جهاز ريدمي 10 متوافرة فيه. طبعا انا قمت بازالتها من البورد، وهلا حنشوف مع بعض طريقة تركيبها. بهي المرحلة أنا فقط حركب الاي سي بدون الملف، يعني ما رح ادخل لها فولت الفي بات سيستم لنشوف الأداة هل هي قادرة على اكتشاف عدم وجود فولت لخط البياس. فهون أنا بقوم بعملية تيستينج باور بياس. طبعا هون يا شباب أنا حاطكم تنبيه، هاي الخطوة بتحتاج إنه نحن نضغط الأزرار بشكل صحيح. نحن غير مسؤولين إذا أنت ضغطت الأزرار بشكل غير صحيح ما حتاخد نتيجة صحيحة. حاطين احنا إخلاء مسؤولية عن نجاح وفشل العملية. طبعا هون نحن ما في ملف، يعني الاي سي مو متغذيه بفولت البطاريه الرئيسي من بعد اي سي الشحن. رح نضغط على تيست اي باور بياس ليرجع لنا رد النتيجه انه تيستينج باور فيل. فعلا نحن الملف ما ركبناه، نحن ركبنا الاي سي فقط، يعني الجهاز فقط شاف خطوط الاي تو سي مثل ما بنلاحظ. هلا نحن حنركب الملف اللي جبناه من بورد ثاني طبعا بنفس القيمه بنفس الدائره، ورح نرجع نلحم خطوط تي اكس والار اكس، ورح نرجع نعمل الاختبار اللي هو تيست باور بياس لنشوف تطور الاداة اللي حصل باخر تحديث. هل نحن قادرين على قياس قيمة فولت تغذية الاي سي الرئيسي اللي هو انالوج من الملف؟ حنشوف مع بعضنا. طبعا الاي سي نعم قدرت على قياس قيمة فولت الانالوج، طبعا مع استخدام الصحيح للازرار لتبويت الجهاز بشكل صحيح. قدرنا نتستو وجاب لك باس. نحن ركبنا الملف وربطنا الشاحن بالجهاز. يا شباب انه الجهاز عم يتحسس 1.8 بس ما عم يعطيك اشعار شحن، كأنه في مشكلة ثانية بالجهاز. حاسس بامبير ولكن ما في اقلاع. طيب لو ضغطنا على زر الباور اقلع الجهاز وعم يعطي البطارية فاضية. طيب رح نروح على خيار بالأداة لنفحص منظومة الشحن بشكل كامل. تابعوا معي. بنفتح واجهة الأداة وبنختار تيست فيك تشارج اي سي. هذا الخيار بيفحص لك منظومة الشحن بس على شرط انك توصل الشاحن عشان تست فولت الشحن وامبير الشحن مع رفع الصوت مع الباور مطولا مع توصيل الشاحن. فهون بنشوف نحن حالة الدائرة، نحن بنشوف تيست باكت شارجينج باس، يعني الفي بي اتش سليم ولكن في خلل بقراءة فولت الشحن. ونحن ذاكرين لك مسمى من المخطط يدعى بالفي سي دي تي. طبعا انا واصل الشاحن معناته داخل فولت الشحن. انا هون مشكلتي بمنظومه الفي سي دي تي، هي بتجي منظومه تجزئه عباره عن مقاومه 330 كيلو ومقاومه 39 كيلو على الارضي. فهون انا بروح على البورد لالقي نظره عينيه لاجد انه في خلع بمقاومه من الصيانه السابقه اللي هي مقاومه بتجي 39 كيلو على الارضي. حارجع اعمل قياس للشحن الوهمي وبنرجع بنضغط على الازرار بشكل صحيح. طبعا هون انا شغلت لكم الجهاز، نلاحظ انه الجهاز سحب شحن نظامي وامبير نظامي، واذا عملنا له تيست على الاداة انفو صحيح. طبعا انا مسبقا رجعت بدلت المقاومة الخاصة بالبات اون بقيمة صحيحة لانه كانت هذيك تجربة. ورح نشوف انه الفي سي دي تي صار سليم والبات اون سليم والحرارة اصبحت سليمة 36 درجة. وبهون نحن نكون اختتمنا الفيديو، وكان عنا جهاز فيه 3 اعطال مهمين
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.